السلام عليكم. ان شاء الله كان راكم بخير ومرحبا بكم معنا اليوم في نوفل فيديو. اليوم راح ندير لكم ان شاء الله لي فلور بلا بات تاع سكر. عندي لهنايا واش حبيت نقول لكم. البنات اللي حابين لي شغل يلقاو خدمه ولا حاجه يسترزقوا بها، هاد لي فلور تقدروا تخدموهم تبيعوهم للحوانت صافي. يعني تقدروا تدخلوا بهم دراهم. ميم لي فيغورين دوك المرات الجايين ان شاء الله نوري لكم تاني تقدروا توجدوهم وتبيعوهم للغاشي. دوكا انا عندي لا بات ا سكر هذه، انا ندير لا مارك بلو بيت. هاهي لهنايا نحكم لا بات ا سكر بيضه. وشنو لازم لها؟ تيلوز هدايا باش لازم نديرو باش تيبس لا بات ا سكر. شوفوا اسمو تيلوز، تلقاوه وقيل نسيت شحال شريته في اللي عند الحوانت اللي يبيعوا الحلوى، دوزان الحلوى. نحل لا بات ا سكر هكا ندير لها تيلوز باش تجي يابسه، باسكو بات ا سكر كي تبداو تخدموا بيديكم تولي تلصق شغل شوينغا. نعجنوها مليح وان شاء الله حيكونوا دي فيديو بزاف. ان شاء الله تستفادوا منهم، باسكو واش نعرف راني حنوري لكم. لا باتا سكر نشريو لي مليحه، كاينه هذه بلو بيد ولا فيزيون تاني غاليه على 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 بلو بيد. وشنو نتوما شريو غير كونتيتي صغيره. دوك نتوما كيكو حتبداو شريو تاع 400 غرام ولا 200 غرام. شحال هذه تاع 400 غرام. وكاينين اللي صغار هاهم تاع كيما هادو لي كولور فيهم لي كولور 200 غرام. سكيفي نتوما شريو اللي راكو حتبداو هذا وين تتعلموا شريو كونتيتي صغيره. ولهنايا باش نحلوها لازم المايزينا باش ما تلصقناش مام يديكم، باسكو نعرقوا. نحلها هكذا، تخلوهاش رقيقه بلوتو تخلوهاش خشينه وماشي رقيقه خلاص. نسحق هذا المول، ندير الكبيره هكا. تشوفوا حطيتها لهنايا ونديرها بصبعي شويه باش تدخل. نزيد واحده اخرى. ندير لاكول لصقه. شوف ولا ما جاكمش واضح الفيديو قولوا لي، باسكو انني مالفه ندير طيابات ماشي باتا سكر هكا شغل بالي شويه لبان لكم. ولا نزيد نحط الثانيه هكذا تري بيان. شوف راني حطيت الدوزيام. وشنو هذيك لابول ومن بعد هذه ندخلها هكذا. شوف وتاخذ لافا. انا علاش حطيتها في العدس؟ باش تاخذ لافا صغيره. شوفوها باسكو كي صغيره ما لقاتش روحها في العدس. نزيد لا تروازيام. هادو تقدروا ديروهم كيما تحبوا في الكيك ديزاين زعما
تاع بياس مونتي ولا نقولوا العرايش نديروهم صغار، ونزيد نضغط عليها بهدايا. ان شاء الله راكم تشوفوا. قلت لكم لي ما فهمتش حاجه تقول لي يا بنات. دوكا نحكم لا بات سكر صفراء هاهي، نجيب نحكم صفايه هذه، ندير الغيره لداخل اللصقه لاكول هنايا. انا نعطيكم لي زيدي، نعطيكم كيفاش نديرو، وانتم تحبوا ديروها زوج، تحبوا ديروها غير 3، تحبوا لداخل ما ديروش الصفر، ديروا هادو تاع السكر. هادية شوفوا نديرها داخل الصفايه باش تاخد هذيك لافا. واش لازم الدوزان اللي تشريوهم قولوا لي، نديركم فيديو سبيسيال نقول لكم وين تقدروا تلقاوهم و ابوبري شحال. هذا النوع الاولاني. دوك نوريكم النوع الثاني، خليها تنشف. نتوما كي ديروا لي فلور شوفوا كيما نتو كاين اللي حيديروا كونتيتي قولوا لي ما شحال قنطار عدس. نتوما شوفوا حاجه وين تكون غامقه تقدروا تحطوا فيها، تشد لا فلور لا بوزيسيون هذه تاع تطلع هكذا. انا شوفوا واش درت، هما يتباعوا شغل كيما البلاطو تاع البيض، انايا ما لقيتهمش، حوست عليهم في وين ندور ما لقيتش، حكمت بلاطو تاع البيض درت فيه الومنيوم طميته ونحط لي فلور ديالي. ندير لكم هذا النوع تاع لا فلور، انا خدمتها من قبل خليتها تنشف، دوك نوريكم كيفاش درتها. هنايا راح ندير لكم لا فلور روج، توجور نستعملوا هذا المول. اليوم راح ندير لكم فيديو سبيسيال بهذا المول باش كي تبداو تتعلموا ما تشريوش دوزان بزاف، ما نخلطش عليكم. اشريو 15 نفط القهوه، اشريو هذا المول، اشريو باتا سكر حمراء وباتا سكر بيضه. دير الحمراء واقيل شحال يا ربي، واقيل والله ما نسيت. ليسونسيال ما ديباسيش 50000. شرو بلو بيد دو بريفيرونس ولا فيزيون. اشريو الحمراء اشريو البيضه وشرو هاد ليمون و نورمالمون هذا ما كان. والدوزان وتيلوز ما تنساوش. واش راح نقول لكم، دوكا نوري لكم كيفاش ندير لا فلور روج. هذيك موديل واحد اخر. انا هاد لا باتا سكر روج درت لها تيلوز، صافي تحكموا لا باتا سكر ديروا لها تيلوز باش تيلوز هو يبس. لازم لكم شويه مايزينا، ديروا هنايا شويه مايزينا هكذا. هنايا كي روج نفضوا يديكم المايزينا نديروهم باش ما تلصقش، نديروها هكذا ونجربوا نحاولوا ما نخليوش باش لا كولور تقعد روج. دوكا نوريكم نفتحها. وعلى الدوزان تاع اللي تخدموا بهم انا مشيتش على ضربه، كل خطره كنت نشري شويه شويه حتى الحمد لله. ونلقى دايما روحي حاجه خاصتني ليمون كيفي. ما تزربوش روحكم، ما تزيروش روحكم، اشريو بالعقل الدوزان. هذه هذا تاني مليح تشريوه، هذا ما كانش عندي من قبل غير كيما شريته هكذا. نروحوا لا فلور ديالنا نحكموا هذه، نديروا زوج كبار ووحده هكذا. زوج كبار ونزيد وحده موين. باش ندير لهنايا نحكموا هاد لوتي، شوفوه كيفاش عامل فيه هكذا وهكذا. انا نستعمل هدايا، نزومي لكم. شوفوا واش حندير.
نحكم هدايا ندير خط منه هكذا، راكم تشوفوا، ونكمل خط منه، خط منه، خط منه. نتوما اللي زعما نقولوا اللي حيستعملوا هاد لي فلوغ ما تقدروش تستعملوهم لو جور مام، اخدموهم اليوم وخلوهم يباتوا حتى يحكموا رواحهم. وتقدروا زعما لي عندهم لي كوموند ولا تخدموا كونتيتي كبيره، زعما كو قاعدين عندكم الوقت تخدموا كونتيتي كبيره تخبوها في دي بواط كي تسحقوا تجبدوهم هكذا. ما ياخذ لكمش الوقت كي تكون عندكم كوموند ولا لي يبيعوا لبرا. وقلت لكم البنات اللي ماكيتات في البيت وحابين يسترزقوا هديه دخلكم دراهم، خدموا لي فلوغ وبيعوهم للناس. تاني ميم الكيك ديزاين تقدروا دوكي تتعلموا توليو تخدموا للغاشي ان شاء الله. وهذه هي، لازم برك لا فولونتي، لا فولونتي، وما تخلوش الناس السلبيين يفسدوا لكم يفسدوا لكم لا فولونتي ديالكم، يبداو يقول لكم ما تقدروش انا هذوما ما نحبش ندور بهم مالغري نتلاقاو بهم في حياتنا. دونك هذه نحكمها نحط في البلاطو العجيب ديالي اهو. قلت لكم هدايا تقدروا تلقاو يتباعوا شغل يشبه البلاطو، انا ما لقيتهمش بوغ لانستون. اني فكرت هكذا، درت هكذا، نحط هنايا سي نحطوه باش ياخذ لافا. راكم تشوفوا معايا اني حطيتها هذه هي الاولى هكذا. ندير لاكول الغيره قلت لكم هو تيلوز، نزيدلو شويه ما تجريوهش وما تخلوهش يابس هكذا. ندير لاكول، نزيد الورقه دوزيام هكذا، تجي بزاف شابه. لا كولور ديروا واش تحبوا، انا درت الغوج، تقدروا ديروا البلون الغوز كيما تحبوا. نضغط عليها بهذيك لابول، شوفوا هذه بزاف اوتيل. انا ما كانش عندي غير كيما تاني شريتها. قلت لكم كل واحد يشري على حسب مقدوره وكل خطره شريو حاجه. دوكا نزيد لا تروازيام، ندير الغيره لاكول قلت لكم هي عباره على واش، وندير هكذا، نزيد نضغط هكذا، نزيد ندير لاكول، وندير هذوك الحجر تاع السكر هذه. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاع اليوم وتكون واضحه. وسمحوا لي ولا ما وضحت لكمش كوم يلفو. اللي عندها سؤال تقول لي، وان شاء الله على بروشين الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله ندير لكم فيغورين. دوك نخير واش ندير لكم. سي فو بلاي ما تنساوش ديروا جيم وبارطاجيو، واللي مازال ما ابونتش مرحبا بها، وعلى بروشين ان شاء الله.